لنتعرف على بعض الآلهة في مصر القديمة. في هذا الجزء سوف نسرد بعض المعلومات عن الإله آبيس والإله حتحور والإله ميرت. كان الإله آبيس في الميثولوجيا المصرية القديمة هو السور المقدس أو الرب السور لمدينة ممفيس، وكان أي سور يوجد وهو يحمل مثلثا أبيضا على جهته والباقي كله أسود كان يعتبر تشخيص لآبيس، وكان الكاهن يستلم التنبؤ بالمستقبل من سلوكه وحركاته. ولم يكن يسمح للثور بالعيش أكثر من 25 سنة، فعندما يصل إلى هذا العمر يغرق ويجرى البحث عن ثور جديد، فإن مات قبل هذا العمر فإنه يدفن باحتفال مهيب في سقارة جنوب القاهرة. وارتبطت عبادة أبيس فيما بعد ارتباطا وثيقا بالرب بتاح، ولكنه أيضا عبد عند اليونان والرومان، وفي زمن البطالمة عبد مع أوزوريس تحت اسم سرابيس، وكان مركز عبادته في الأسكندرية. تميز شكل الإله آبيس بأنه باللون الأسود، فيما عدا مثلث أبيض صغير على جبهته، وبين قرنيه يوجد قرص الشمس مزين بالكبرى، كما يوجد على ظهره رسم للنسر المجنح. وقد وجد أيضا كتمثال بازلتي ضخم يجسد سيرابيس في هيئة عجل يحمل قرص الشمس والكبرى الملكية بين قرنيه، ويشير النقش الموجود على العمود الذي يدعم جسده أنه نحت في عهد الإمبراطور الروماني إدريانوس. يعد سيرابيس هو إله جديد استحدث من الرمز أوزوريس والرمز آبيس لتوحيد سكان الأسكندرية من الإغريق والمصريين القدماء. لننتقل إلى إلهة السماء والحب والجمال والسعادة والخصوبة في الأساطير المصرية القديمة، وهي الإله حتحور. حتحور هي إله السماء والحب والجمال والموسيقى والخصوبة، سميت قديما باسم بات، ووجدت على لوحة نرمر، وكان يرمز لها بالبقرة. عبادتها كانت ما بين مدينة الأشمونيين بالقرب من الفيوم ومدينة أبيدوس بالقرب من سوهاج. حتحور هي معبودة مصرية قديمة جعلها أصحابها ترى في صورة بقرة، وترى في صورة امرأة لها أذنا بقرة أو على رأسها قرنان، وكانت عندهم رمز الأمومة البارة، وفي اسمها حتحور أي بيت حور أو ملاذ حور، وما يشير إلى ذلك فهي التي أوت اليتيم حورس ابن إيزيس وأرضعته وحمته، فغدت بذلك أما له وللطبيعة كافة باعتبارها رمزا إلى السماء. ثم جعلوها راعية للموتى وأسكنوا روحها ما يزرع عند قبورهم من شجر الجميز، ثم أبرزوها من الأغصان جسدا يسقي الظمآنين ممن رقدوا في حظائر الموتى. وتصور أنها تجوب أحيانا الصحراء غرب النيل بهيئة زوجة الأسد لحماية القبور هناك، وما زال اسمها حيا في اسم ثالث شهور السنة القبطية هاطور، وتدخل في التقويم المصري الحديث. واسمها أيضا حوت حور أي حضن والدة حورس، وقيل أيضا أي سيدة الفيروز، وهو حجر لونه أزرق بلون السماء أو أميل إلى الخضرة قليلا، ارتبط في عرف المصريين بالحفظ من الحسد، وهو من أحجار القناع الذهبي للملك الصغير توت عنخ آمون. بالانتقال إلى إله الفرح والغناء والرقص في الأساطير المصرية القديمة، فهي الإله ميرت. ميرت هي إله الفرح والغناء والرقص في الميثولوجيا المصرية القديمة، وهي زوجة الإله هابي إله نهر النيل، وقد تم وصفها بجانب كونها حامية نهر النيل، وذكر أنها إله الساعة الثامنة في كتاب البوابات.